اعتقال الجزائري البوال اللي طلقها في ملعب الأمير مولاي الحسن. وقفات الشرطة القضائية في الدار البيضاء واحد المشجع جزائري سميتو رؤوف بالعباس بعد ما بان في واحد الفيديو كيبول في terrain ملعب الأمير مولاي الحسن. المعني بالأمر نشر المقطع وكيقول فيه راني رايح نطلقها. هاد السلوك اللي ماشي حضاري فسرو بالضغط وال stress اللي حس به في ماتش المنتخب الجزائري والكونغو الديمقراطية. هاد الشخص تم التوقيف ديالو في كازا وحطوه في الحراسة النظرية، وغادي يتقدم للعدالة باش يتحققوا من تورطه في إفساد فضاء عمومي. هاد التدخل الأمني جا وسط موجة من الغضب في السوشيال ميديا، حيث بزاف ديال النشطاء المغاربة طالبوا باتخاذ إجراءات ضد هاد المشجع، واعتبروا السلوك ديالو إساءة واضحة للفضاءات الرياضية والأخلاق الاحترام في الملاعب.